الصور فينا هما دابا الصور دونك لابليكاسيون ديالنا هي كاينه هنا سي دو بوين اكزام اتش تي دوكس اكزامان فان فورماسيون شتيها فاريونت 1 ما مارش هنا هذا هو لي كيسيون دونك هنا جيك خوا لا بروميير كيسيون شوفوا معنا مزيان دونك لا باز دو دوني اللي عاطيني هي هذه شتيها عندك لا طابل لوا فيها هاد لي شون ايد دي لوا نيميرو دو تكست اي انسي دو سويت ياك parlementaire, commission, membre de commission au vote loi. Donc ما غاديش نكسبليكي لكم انا لا باز دوني لانك انت اصلا ما غاديش تلقى الوقت باش تفهمها مزيان ما مارش دونك حنا غنشوفوها بحال هكا براتيكمون حيت انت مثلا عندك واحد حيت الا عندك الوقت واكسبليكيتيها مزيان وفهمتيها مزيان غادي تجريها مزيان ولكن انت ما عندكش الوقت عندك اكزامان عندك دي طابل وانت داك الكونتكست ما فاهموش ماشي انت اللي داير لاناليز حنا بالنسبه لينا اون فا ريبوندر او كيسيون نكريو لا طابل لوا بارلمونتير كوميسيون مومبر هذا هو اهم حاجه عندنا حنا لا بروميير شوز كنعرفوا هي سميتو لوردر ديال الترتيب ديال لي طابل فهمتيني شنو هي الطابل اللي غنكري الاولى شنو هي الطابل الثانيه شنو ديجا داني ديغنيير داروا واحد لا كيسيون هنا مهمه عطاكم اون كيسيون قال لك عطينا لوردر ديال كرياسيون ديال لي طابل بيان سور تكون عارفه الوغ نشوفوا لا طابل الاولى لا طابل لوا فيها واحد في الاترونجير يدي كوميسيون هنا ناسين واحد ديال دونك ما يمكنش نكريها الاولى ياك هاد لا طابل بارلمونتير ما فيها حتى الاترونجير دونك جو بو لا كريي اون بروميير ياك كوميسيون حتى هي ما فيهاش مزيان يدي هذوك هاد الجوج هادو فيها الاترونجير دونك ما يمكنش نكري هادي حتى تكون لا طابل كوميسيون كريات تكون طابل هاد دي ريداكتور غتقراو بانه هو البارلمونتير هو هنا شتي قال لك لو شون ريداكتور اي اون كلي اترونجير كي في ريفيرونس ياك على طابل سمي اي دي بارلمونتير ديال لا طابل بارلمونتير واخا هما مبدلين السميه راه لو ميم شون بارفوا كيكون عندك كلي بريمير وكلي اترونجير ماشي لو ميم شون غير هو في الصفه ديالو هنايا الصفه ديالو كيتسمى ريداكتور وفي الصفه ديالو في لا طابل راه هو سي ان بارلمونتير دونك ما تخلعكمش هاد القضيه ديال جوج سميات مختلفين جمع عليك الا تكري كلي اترونجير كي في ريفيرونس ا اي دي بارلمونتير صافي صافي دونك كاينين دي شون هنا دونك هنا مثلا قال لك لو شون ستاتيو فيه نول تيكون نول ولا كيكون روجيتي ولا كيكون اكوردي دونك هذه باش بغيت تسيزي خصك تعرف هاد المعلومات حاجه اخرى شنو هي لي تيب دو دوني لي تيب دو دوني لان الموديل فيزيك ما كاينش باش تعرف لو تيب دو دوني دونك مثلا ديالو دونك انا جو فو كونساي ان هاد لي بريمير كلهم ديرهم اوتوماتيك كلهم كيبقاو هادو دابا مثلا نيميرو دو لوا فهمتي هادي تكست باينه تكست لوا لا دات انسي دو سويت دونك ملي غنشوف انا هادشي كنحاول نديفلوبي شويه سميتو نزيد شويه في لي كيسيون ندخل الورقه الثانيه كنمشي للورقه الثانيه كنلقى مثلا هنا عندي واحد منزلش نكبروها شويه دونك هي هذه كتبان لنا دونك نيميرو دو لوا دونك ها هي نيميريك نقدر ناخذها نيميريك ولكن حتى نقدر ناخذها حتى تكست باسكو اصلا نيميرو دو لوا ما عنديش انا لا مولتيبليكاسيون ديال لي نيميرو دو لوا ما نقدرش ندير به شي اوبيراسيون دو كالكول واش فهمتي دونك واخا يبان لك انت نيميريك تقدر ديرو تكست ماشي مشكل فارتشار دونك هذا سي اون دات هذا راه باين تكست شويه كبير وهادي راه شناها قويله ستاتيو نقدر نديفلوبي شويه الورقه ديالي ونعرف لي تيب دو شون من خلال داكشي اللي كيطلبوا مني تمارش الوغ حنا باش نختصروا الوقت كرينا لا باز دوني شتي ها هي شوفوا معنا مزيان سي سامبل داكشي معروف عندكم ما فيه حتى شي مشكل عندنا سيدي كرييتيف بارلمونتير خدينا لي شون كيما هما نيت السميات اللي عطاوناهم ايدي بارلمونتير ان 3 اوتو انكريمنت بريماريكي عندنا لو نون فارتشار 39 نول برينون سيان ايميل اونيك واخا ما يطلبوهاش منكم ديما تكون عندكم الدم هذه اونيك دائما باسكو جو بو با اكسبتي دو بيرسون افيك لا ميم ايميل ولو مود باس هو طلبوه بحال كنقولوا لها باسور لا مود باس نكتبوها بحال درناها طويل راك عرفتوا علاش درناها طويل باسكو لا ماشي هذا الايميل اللي كنديروه طويل ما عليناش انا ما غاديش يتشدوا معاكم بزاف هنا مزيان صافي الوغ هنايا مشينا لا طابل كوميسيون باسكو حتى هي ما فيهاش كلي اترونجير عندنا سيدي يدي كوميسيون ان 3 اوتو انكريمنت بريماريكي نون كوميسيون فارتشار دات ناخذوها سميتو اوتوماتيك دونك الا بغيتي تاخذها اوتوماتيك خصها تاخذها تايم ستامب ديفولت كاين تايم ستامب دونك حنا ملي غنبغيو نعمروا لا طابل كوميسيون
on va saisir seulement le nom de la commission. عقلوا عليها إلا دخلنا ديفلوبينا لابليكاسيون ديالنا دونك هاد لا طابل باش تعمر تعطيها سولمون سميتو لو نون دو لا كوميسيون. الوغ السؤال هنايا واش يمكن ليا ندير ان شون دو سيزي ديال هاد نقدر نديرو. اش كتعني ديفولت؟ كتعني ديفولت الا ما عطيتكش لا دات دير لا دات اوتوماتيك، ولا عطيتها لك دير لا دات اللي عطيتك انا. دونك ديفولت ما كتعنيش بانه ما يقبلش منك شي دات، نو باغ ديفو. يعني الا ما بحال دابا شي كتقول لشي واحد انت الا علمتك دير هاد ولا ما علمتك صافي دير داكشي اللي خصك دير. فوالا دونك ديفولت ماشي شي حاجه اللي ضروري خصو ياخذها. نمشيو نشوفوا لا طابل لوا. دونك لا طابل لوا فيها نيميرو دو لوا انت اوتو انكريمنت، عندنا سيدي هذاك النون دو لا لوا، هذه خدينا تكست لان قلنا تكست لوا شي حاجه كبيره. لا دات بروبوزيسيون دونك تايم ستامب درنا ديفولت جو ما عندناش مشكل. دونك الا عطينا لا دات غياخذها، ما عطيناهاش غيديرها اوتوماتيك. الوغ ايدي كوميسيون. الوغ هنا فين كتنساو بزاف، كتنساو هاد القضيه ديال هاد الكلي اترونجير، كتنساو ما كتكريوش. شحال من واحد كيجي كيقول لك كونسترينت اف كا ان فورين كي ايدي كوميسيون، هو راه ما مكرييش هاد لو شون. راه هاد لو شون خصو يكون في لاطابل، راه ماشي معناه انه كلي اترونجير راه ما غيكونش في لاطابل، تيكون حتى هو في لاطابل، ياك ولا لا؟ عاد كنقول لي شوف هنا راه كاينه واحد الشرط على هاد ايدي كوميسيون، راه هو كيفي ريفيرونس ا ايدي كوميسيون اللي كاين في لاطابل كوميسيون. مارش فوالا. اذا نقراو شويه هذه حتى هي. دونك عندنا ايدي لوا نيميرو دوا تكست لوا دات بروبوزيسيون ايدي كوميسيون دات ديسيزيون ديالها. دونك درنا دات حتى هي ممكن نديرو ليها ديفولت، ما عندناش مشكل، حيت لا كونفيرماسيون حتى كنشوفوا لا لوا عاد كنكونفيرميها. مي الا درتوها حتى هي تايم ستامب ديفولت كيرنت راه ماشي ستاتيو ديالنا. اي لا كونترانت الاولى شنو هي ايدي كوميسيون كيفي ريفيرونس على لا كوميسيون الايدي كوميسيون ديالها. مارش دابا جينا مومبر كوميسيون. الوغ المومبر كوميسيون فيه دو كلي اترونجير خاصهم يتكرياو. وحاجه اخرى ما قلتهاش لكم، خاصهم يكونوا نوت نول. راه ما يمكنش لك انت تكري تعمر هاد لاطابل مومبر كوميسيون بلا ما تعطيه الايدي كوميسيون، ما يمكنش. دونك خاصهم يكونوا نوت نول ضروري، حيت هاد لا كونترانت ما غتقبلش الا كان هذا الا كان انا اكسبت لو نول امبوسيبل. دونك اون كلي اترونجير بالزمن خصك ديرها نوت نول وخاصك تكرييها. فوالا دونك تايم ستامب ديفون كيديت فورين كي الاولى شنو هي. دونك غنبدلوا النمره ديال كلي اترونجير اف كا 1 اف كا 2، مابقاوش تقلبوا على السميات بزاف. فورين كي اف كا 1، بريماري كي بي كا 1 بي كا 2 انسو دو سويت. قلنا الفورين كي الاولى هي اللي قلت لكم قبيله. هاد الايدي ريداكتور c'est une clé étrangère qui fait référence à quoi؟ à la table parlementaire في الايدي بارلمونتير. هذه هي اللي قالوا لكم هما باش ما يبرزطوكم. واخا السميه مختلفه مي كاينه هاد لا غواسيون، باسكو الصفه ديالو في هاد لا طابل مبدله على الصفه ديالو في لا طابل الاخرى. اما il s'agit de la même personne. بحال اللي قلتي هذوك لي بارلمونتير هما اللي تيفوتيو، فهمتي؟ خاصك تكون بارلمونتير باش تفوتي، وكنقيدوك كوم كوا فوزيت ريداكتور. ما عليناش، هذا سي لو دومين ديالهم هما كيفهموا هادشي. جينا دابا لا طابل فوت لوا. دونك هادو هما اللي غيفوتيو. دونك عندنا الايد ديال لاحظوا معايا بان هاد لا طابل ما فيهاش كلي بريمير كاع، شتيها ما فيهاش كلي بريمير، ماشي عيب، اون لاكسيبت. دونك عندنا ايد ديالو. علاش درتي نوت نول؟ باسكو غيكون كلي اترونجير. علاش درت ايدي بارلمونتير نوت نول؟ باسكو غيكون كلي اترونجير. صافي فهمنا هاد القضيه. لا دات دو فوت هي لا دات سيستم اي vous avez contrainte 4 et la contrainte 4. صافي شي باين مفهوم. لا كرياسيون راه شي حاجه اللي هي سميتو بانال. نمشيو نحلو لنا اكزامبل ياك. دونك اكزامبل بانيل كونترول. الوغ ديجا لا باز دو دوني الي كريي، غنشوف نوريكم كيفاش تعمروها. فهمتي كيفاش تعمر؟ دونك انت ما عندكش معلومات بزاف على داك لو دومين، كيفاش غندير نعمر؟ غادي نشوفوا كيفاش هي عمرناها وكنوريكم كيفاش ديروا لها. الوغ الترتيب ديال لا كرياسيون هو الترتيب ديال التعمار بيان سور. مكاينش غادي تكري لا طابل هي الاولى وتعمر لا طابل الاخرى، امبوسيبل. ها هي انت راك دير 2018 شهر علي بالك. الوغ نمشيو بغيتي تعمر لا طابل كوميسيون، نبداو بالبارلمونتير. ها هي باينه. اش غادي دير؟ هنا باينه تيكون عندك ان نو ان برينون ايميل وباسورد. دونك ما كاين مشكل عندك، سيدي السميات اللي عجبوك. دونك هنا ما عندناش مشكل، نون برينون ايميل باسورد سي صافي ما عندناش مشكل. نمشيو نشوفوا لا طابل كوميسيون.
الوغ كوميسيون شنو هي؟ يدي كوميسيون 1 تسميها كوميسيون 1 هذا هو المهم. فهمتي؟ ما عرفتش انت اش تكتب في كوميسيون 1 كوميسيون 2 ما مارش. باش نقلب على شي كوميسيون ديال لي زوديتور ولا شي كوميسيون 1 صافي. وهذه كوميسيون 2 ولا دات الي اوتوماتيك. زيد اش عندنا اخر؟ الوغ مومبر كوميسيون عندنا ديجا ملي كتبغي تانسيري في مومبر كوميسيون شوفوا معايا مزيان اش كيطلب منكم هنا. يطلب منكم ايدي كوميسيون دونك كتختار انت كلي اترونجير وكتختار الايدي كاركتر حتى هو كلي اترونجير ça marche. دونك سي با نقدروا نزيدوا شي كوميسيون. هنا عندنا واحد اخر كوميسيون 3 ناخذوا تازي دونك راه الفوق بحال التحت كاين التايم ستامب شتيها اكزيكوت غيولوا عندنا 3 ديال المجتمع ديال البطول بحال هادشي مورا سميتو حيت كلي اترونجير دونك انت لما معمرش كلي اترونجير راه ما يمكنش تعمر الكلي بريمير. فوالا الوغ هاد فوت لوا جو كخوا هادي غتبقى باش تعمروها في بي اش بي. هادي خصها تعمر بالبي اش بي ما مارش باش نفوتيو غنختاروا لكم بارلمونتير اي انسي دو سويت اون فا فوار ديك الساعه ما مارش. بالنسبه لو دوسي ديالنا هو اندكس فيه ليا مع بوت ستراب دونك ما درناش كونيكسيون باغ ويب درنا يعني لوكال درنا الكونيكسيون مع جي كويري ودرنا الكونيكسيون مع جي كويري بوين مين بوين جي اس الا كان شي سكريبت ولا شي حاجه ما مارش. الوغ نرجعوا لي كيسيون ديالنا قلنا دونك هنا سالينا من هاد لابارتي ندوزو لابارتي الثانيه. اش قال لك هنا؟ علاش ما كيبغيش يطلع الله هي شنو يدرى به كليكي وهبط ما علينا. اش قال لك هنايا؟ دونك هنا ديريكتومون كنمشي لي كيسيون. دونك ديجا هنا راه لا كرياسيون والغومبليساج راه واصلين شي 9 بوين على كرياسيون والغومبليساج. اذا انا في الامتحان كنقلب على النقاط نجمع النقاط بحال شي ماتش لعب كيما بغيت المهم خصني 3 بوين. دونك هنا ما تبقاش تفلسف سير بقى تقرا في داكشي وسير لا كيسيون ديريكت وجاوب. قال لك اسيدي كري اون باج ويب ديناميك كي بيرمي دو ليستي لي لوا دون لي ستاتيو ني با نول. دونك هنا دون لي ستاتيو ني با نول يعني غير هذوك اللي ماشي نول ça marche. On demande un affichage par ordre décroissant de la date de validation selon le modèle suivant. Donc عندنا واحد لا دات دو فاليداسيون نشوفوا par ordre décroissant. اول حاجه غنديرها شنو هي؟ نشوف هاد لي شون هذا numéro de loi date décision texte de loi و statut. نشوفوا واش هاد لي شون كلهم كاينين في طابل وحده. خاصني نرجع للباز دوني ديالي. اش من طابل هذه غتكون كوميسيون لا مون كوميسيون لا طابل لوا كتكون عندك الورقه انت راه كتشوفها بعيد يعني بلا ما ترجع للبازون نشوف انت من الورقه. فوالا دونك هي هذه. دونك غدير الايد ديال لوا ما مافيشينوش انت شوف الايد ديال لوا ما كاينش. دونك كاين نيميرو د لوا كاين سميتو دات ديسيزيون ها هي لهاد الجهه. شنو اخر؟ تكست لوا هو تكست لوا وكاين ستاتيو راه هو الاخراني. اذا غنخدم انا باش من طابل غنخدم بهاد لاطابل لوا افيك اس على بركه الله. غنمشيو الفوق واضحه دونك بي اش بي كونيكسيون. دونك عندنا دولار كون ايكال ما اس كيو ال اي كونكت ياك. دونك لوكال هوست فاش درت هاد القوس زدتو ياك. الوغ الثانيه هي نون ديوتيليزاتور هو الروت مود باس ما عندناش. والاخرى هي اكزامان فان فورماسيون شوفوا شنو هو اكزامان 1018 درت لي هنايا ما عليناش خصك تكتبوا هذيك لابازولوجيه نيت. الوغ اكزامان فان فورماسيون 1018 ياك في 1 صافي هي. الوغ هنا غادي نجريو لي زيرو ديالنا اور داي ما اس كيو ال اي ايرور دولار كامل صافي. الوغ لا روكيت ديالنا شنو هي؟ دولار كويري ايكال اونتر لي كود سيليكت